سلام البنات، ça va؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ مزيان؟ اموركم هانيه؟ صراحة هاد la vidéo كنت تمنيت نصورها لكم قبل، نكون à tête reposée، نكون مرتاحه، ولكن je m'attendais pas انني غادي نولد اليوم و surtout بالليل. donc جمعت الباليزه ديالي دغيا دغيا ديال ال maternité وديال ال bébé وهذا. ما عرفتش الصراحه، كنت باغا نحطها باش نتشاور معاكم، نقول لكم واش كلشي هو هذاك، واش كلشي جمعتو، mais malheureusement شنقول لكم، قدر الله ما شاء فعل. لظروف خاصة اضطريت انني نولد اليوم بالليل، الخميس بالليل. ودعيو معايا بالفكاكه على خير، والله يرزق كل محرومه، والله يعطي اي وحده داكشي اللي كتمنى يا ربي، والله يفكني على خير. هادشي ما يقول الانسان، والله يفرح كل وحده، واللي في خاطرها شي حاجة الله يعطيها لها. وانا غندعي معاكم منين نكون ان شاء الله كنولد. المهم البنات، انا دابا غادي نعطيكم فكرة دغيا دغيا داكشي اللي جمعت ان شاء الله. ال bébé ليا، نبداو بال bébé هي الاولى. normalement هذا le sac، هبط صاحبي الكاميرا باش زيد هبط هذاك مزيان. هذا le sac اللي ديال le bébé، normalement اللي غنعطيهم اللي غيبدلوا ليها. المهم le sac ها هو، نوريه لكم. خديتو من مايورال، راه معروفه، c'est une marque espagnole، كاينه في les malls، كاينه في طنجه، في كازا. المهم ديوش عليا، راني مخلوعه شي الخلعه. المهم هذا le sac bébé اللي غندي ليها ان شاء الله باذن الله منين تزاد على خير. هذه الفيطه فينا يمسحوا لها، انا فضلت انها ما تغسلش، غير يمسحوا لها le premier jour. هذا les couches، اشياء الصغيره. هذا الطريبش ان شاء الله اللي غيديروا ليها مع les gants باش ما يخلعوهاش يديداتها ولا تقمش راسها. وهنايا ديت ليها هاد الكولون هذا، شوف شوف، ديت ليها هاد ال sous-vêtements هادي sans manches، وديت لها هادي نص كم وهادي بالكميمات، وديت ليها هاد اللبسه هادي اللي جابتها لي صاحبتي من تركيا. كنقول لها شكرا من هنايا، الله يخلي لك وليداتك. ها انتم شوفوا، هذه اللبسه اللي غتلبس ان شاء الله غيتا، اول لبسه ان شاء الله باذن الله. المهم راه عندنا الصداع في الدار، غير قبلوا علينا، لان كيف قلت لكم كلشي جا على غفلة وغنعاود لكم وغادي تفهموا. donc كنت اولا نحضر معكم الافتتاح نهار السبت، ايوا ما كتمشي كما كيقول لك غير في مشاك الله. donc كيف ما قلت لكم، هادو هما الحويجات اللي غادي يتلبسوا النهار الاول. عمي جاتو appel. هادي اللي كما كتشوفوا اللبسه ال grenouillère مع البطاطينيه ديالها. وماما مسكينه عادت الصباح خرجت كتجري، شرات ليها الملايات، شرات ليها هاد الملايه هادي. كنقول لها شكرا بزاف. عرفتي داكشي العد العكسي، عاد صبن، عاد عقم، عاد هذا. حيت من الاحسن البنات، d'après les sages-femmes، انا هاد الايام كنت كنتفرج بزاف شهيده sage-femme، كنتفرج بزاف عاوتاني واحد la sage-femme سميتها صفاء، وهذا دايرين des concepts sur انستغرام. تيقول لك la plupart ديال les mamans تيجيبوا الحوايج لوليداتهم، تيشريوهم، وعرفتي انا راه عيط ظهري تقسم، كيشريوهم ليهم وكيعطيوهم لي زعما بالتيكيات ديالهم، alors que non، غبرة مول المحل كيقيس داك الحوايج، les passagers اللي جا تيشوف، donc ما يصلحش هكا. هو عفاك ردي لي هادو هنايا. donc ندوزو الحقيبة ديال ال bébé. بديت ليها البنات، نبداو هنا بعدا. البنات les valises خديتهم من عند خو lingerie كاوتر. صراحة تبارك الله عندها، لا هي عاد نهضر على داكشي ديالها، mais les valises خديتهم من عند lingerie كاوتر. ماما شبعتها حوايج هادو البنات. ماما بلاتي كنصور. هذه البنات هي اللبسه اللي غادي نلبسها ديال الزاز. هذه البنات حتى غادي نخلي لكم la page انستغرام ديال السيدة اللي دارت ليا la broderie واللي قادت ليا داكشي personnalisé، vraiment دارت لي داكشي كيحمق. ها نتوما غادي تشوفوا باذن الله داكشي هماوي. شوفوا هذه غنلبسها لا تا لا غد ليه. ديت ليها البنات، عرفتي راه ما كنقدرش نبقى واقفه. ميلا صهيب التليفون عندك ينطيح. ديت ليها البنات les bottes، ديت ليها ان شاء الله يا ربي فيطه حتى هي personnalisée، هذه اللي صوبت ليها السيده. ديك الساعة غادي نوريكم l'ensemble كامل. راه صورته بوحدو. ديت ليها هاد الزاز باش تخرج. اختي انا راه صافي دخت، ديت ليها باش هذه ليبه ديالها ديتها لها بيضة باش نلبسها لها معاها، نفس ديك اللبسه اللي تلبس النهار الاول كاينه بسريولها. حتى هما جابتهم لي سكينه، حتى هذه جابتها لي سكينة من تركيا. شوفوا هاد اللبسه عاوتاني بالليزار ديالها، كنقولها شكرا بزاف. عرفتي البنات كنت باغا انا نمشي نتقدى ليها، ولكن كانت عندي la grossesse شي شوية صعيبة، ما خلاتنيش الطبيبة، ومع ذلك راه كنت كندير اللي قال لي راسي، كانت كتقول لي امانه عطي الراحة لراسك. ولكن شوفوا منين ربي تيكتب شي حاجة تيكتبها. انا هادشي اللي اكتشفت والله القاسم، شي منين ربي تيكون ولد الدنيا راه ولد الدنيا. ونتمناو هاد البنيته تكون من بنيتها ديال الدنيا يا ربي ويفرحني بها، لا انا ولا باباها ولا العائلة. هذا الجهة اليمنية، هذا جبتها لي خالتي رشيده عاد دابا جبتهم ليا، عاد غنديروها ان شاء الله تصبن. ها نتوما دابا ما تجيبوش لبسه بتيكيه. دابا هاد اللبسه معلقه راه جا مع غبرة، جا مع المول الحوايج قاصها، حنا قصناها بيدينا. شوفوا جابت لي الرياكات وين على الطريبش. هادي خصكم تصبنوها باش تجيبوها ليا غدا. هادشي ديال دابا، هادشي الا ما بروفيتاتش فيه دغيا كيكبروا. القماط هذا، هذا قماط خصو يتصبن. هذاك الجديد هذاك ما نحلوش. البنات راه مابقاش عندي الجهد. هدى اجي يدك ديها هنايا، الله يسهل امرك. البنات شلي ليهم وجيبيهم. ديت ليها طريبشات، المهم ديت ليها هنايا صويفيطمات، شريت لها وحدين من اوركسترا صويفيطمات بالكولونات ديالهم الفيطات. المهم ماما تهلات اللي بان ليها كتشريها لها. شوفوا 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 معيشة تلبس مع الكسيوشه. الصبيبط نتوما تكسبوا هاد الصبيبط، انت اختي عندك هاد الصبيبط. ان شاء الله الله يفرحكم البنات كاملين، والله يعطيكم اللي عندها بنيته تعطيها وليدات، واللي عندها وليدات يعطيها بنيات، واللي عندها بزاف د الفلوس يعطيها التوام دقه وحده ولا ثلاثة ولا اربعة. الوليدات زوينين. ديت ليها البنات هاد les couches هذا ديال بامبو، حليته باش حطيت ليها وحده مع ال sac. هادو البنات بالنسبة les couches داكشي ديال l'hygiène ديالها اللي خديت ليها، خديته كامل من ميغو شوب، خديتهم كاملين من ميغو شوب اللي كاينه في كازا. الصراحة خديت منها la poussette ديال سيبكس، خديت منها الماكسي كوزي ريلاكس، حتى هي تبارك الله عندها داكشي غزال. كنت من غالي تقديت من عندها، بقيت وفيه ليها. donc هنايا كاين les biberons، هنايا جوج، وحده ديال الزاج درت ليها وحده د ميكا حيت صغيورين، هزات ليها هادي جوج، ما بغيتش نحلها باش ما نفرتكهاش. هنايا les tétines ديت ليها جويجات، هنا ديت ليها les lingettes، ديت ليها هادو ديال جيلبير، هذا كيمسحوا به زوينة البنات غزال. هذا هو باش كبرت غالي à base ديال الزيت البلدية مع هاد les compresses هادو اللي كيكونوا stérilisées، هما بحال des lingettes secs. donc مع هذا درت ليهم معاهم الطالك ديالو ديال جيلبير حتى هو، وهادي la crème réparatrice ديال جيلبير، ودرت ليها هادي فازلين كتخافوا الوليدات يطيبوا. وخديت ليها la gamme ديال بيوديرما، سولت la dermatologue قالت لي احسن حاجة هي بيوديرما. خديت ليها كلشي خديته من عند ميغو شوب، عندها خديت لها shampoing le lait nettoyant، وخديت ليها هاد le شنو هذا، انا خديتي la gamme كاملة. هذا c'est un هذا بحال un gel، الا ما بغيتيش تغسلي لها هي كتمسحي ليها به c'est je pense. المهم انا ديك الساعة نقرا à tête reposée ونشوف هادشي ديالاش. المهم امل انت اللي كتعرفي، امل هي ماما هي اللي كتعرف تدكس وتجمع هادوك. هنايا كما قلت لكم لينا هنا اللبيسات، ديت ليها البنات اللبيسات، ديت ليها هادي. خفت البنات حيت في غالي كان كيوسخ لي بزاف، ديت ليها هاد ال grenouillère. وديك الساعة قلت الا غادي نحتاج شي حاجة ان شاء الله باذن الله كاينين البنيتات في الدار، اش غنحتاج تبارك الله ديت ليها ان شاء الله قبل ما يشوفوا الحمر. انا كنموت على الحمر. حتى هذه البنات خديتها لها من مايوغال، وهذه اوركسترا، هذه حتى هي اوركسترا، هذه مايوغال، وهذه كيابي. نشوف. ها كيابي، هادو ثلاثة د الحوايج تيجيو طوال. وديت ليها هاد الزاز هذا باش النهار نبغيو نديرو معاها شي post زوين باش تخليو لنا فيه les likes. ها خديجة، شكون نمشيو نجيبو اليوم؟ غوتا. اجي تبان معايا في الفيديو، اجي هنايا. قول لهم احنا اليوم نمشيو نجيبو ختيتي. شكون نمشيو نجيبو اليوم؟ dis-moi شكون نجيبو اليوم؟ فرحان فرحان. قول لي نجيبوها للدار ولا نخليوها تما؟ نجيبوها للدار ولا نخليوها تما؟ نجيبوها للدار ولا نخليوها في كريشه؟ لا، ما نخليوهاش في كريشه. رضي عليك وليدي، صافي فرحان بها. وشنو قلتيها تعطيها؟ شنو تعطيها هاد الدجاج؟ شنو تعطيها قلتي؟ ما نطيعهاش ديال garçon. وانتوما dit tout à l'heure غادي تعطيها هاد الجاكيطه. لا، ديال les garçons امانه. تجيب هاد filles، غتجيب لها ديال les filles. لا rose. دابا هو اوتوماتيك ديال rose. صافي تجيبوا لها يا rose. يا rose. ماما هاكي عافاك قدي هادو. انا bleu. راه عندهم stérilisateur تما، واصلا نحاولوا نردوا ما نعطيوهاش ليها مسكينه، هي اللي في ال pharmacie. ايوا البنات، عمي عندنا المعلم هنايا، وعمي ضروري سي بغداد. سي بغداد. ها oui البنات هنايا بغيت نوريك خديت بيجامات. شنقول لكم داكشي غزال. شوفوا البنات، خديت هاد البيجامه هادي طويلة لتحت قطين. عرفتي ماما حمقوا هاد البيجامات، خديتها من عند lingerie كوثر. خالتي شنو قلتي لي؟ لانجري داكشي زوين، هذا داكشي واعر. شوفوا لي البيجامه كي داير، شوفوا le haut، شوفوا ال velours، ماشي داك ال velours الثقيل اللي كينزل عليك، وبالعكس سخيخنا وفنا. شوفوا البيجامه كي دايرة هادي. خلاص منين تشوفوني لابسه راه حاجة اخرى. شوفوا عاوتاني هاد البيجامه الثانية حتى هي من عند لانجري كوثر. ها نتوما البنات، ها نتوما فيها هذا. كاين البلاصة ديال l'allaitement، normalement هادي كتحل الصديفات، حيت كاينه وحده خديتها كفيها غير الجنيب ديال l'allaitement. خديت عاوتاني هاد البيجامه 3 pièces، هادي بالسريول كما كتشوفوا. دابا انا راه زربانه ما كنوريكمش داكشي على حقه وطريقه comme il faut. ديت هاد البيجامه، ديت جوج فيطات ديالي باش نقدر نمسح، ما كتعرفوش. ديت فوطه ديال la douche، ديت هاد شوفوا انا ديت بزاف البيجامات. ديت هاد les شو كيقولوا لهم، هاد les turbans باش نقدر نلبسهم. ديت شال بيض كيجي مع كلشي. ديت هاد البيجامه هادي حتى هي من عند لانجري كوثر. شوفوا على البيجامه شحال كتحمق، شوفوا لي البيجامه رائعة. انا exprès حمقني هاد la couleur، حتى هي 3 pièces ب le pantalon ديالها والفوقاني en velours. هاد البيجامات كاملين منين نلبسهم غنخلي لكم la page ديال الكوثر. شوفوا لي عاوتاني هاد البيجامه، كوثر تهلات فينا، تتجيب البنات الفريع من تركيا والله. شوفوا عاوتاني هاد البيجامه la très bonne qualité. شوفوا هادي حتى هي طويلة، فضلت ناخذ بيجامات طوال. ها نتوما، وهذا جمعت هادشي عاوتاني، الله يسمح لي منك كمان هادشي راه عاد جمعناه البنات. وديت هادي من الفوق كتفرع الشنطة يا اختي، كيفاش كنتي جامعاها في الاول؟ هادي فرتي داكشي انت ما عرفتش. هذا le haut ديالها هادي الجمجمعه. وديت هاد البيجامه هادي كنت صيفطتها لي صاحبتي خاوله cadeau، كاينه في ميريكان، كنقول لها شكرا من هنايا. كاينه هاد التحتاني ديالها، وكاين هاد الفوقاني هذا. هادي بيجامه حتى هي deux pièces. وعليكم السلام. Donc البنات هادشي normalement اللي ديت في البيجامات، سمحي لي. وخلاص البيجامه اللي صوبت ليا السيدة اللي صوبت الغيتا داكشي personnalisé، هذه كنخلي حتى لبس البيجامه بالبانطوفه ديالها وتشوفوها. هذيك خلاص دايرة لها poste ديالها بوحديتو. Sinon هنايا البنات لانجري بغيت نوريكم لان هادشي intéressant les futures mamans. هادشي ما لقيتو غير عند لانجري كوثر، ولقيت la très bonne qualité collant ديال القطن طويول في الابيض. ديت جوج، واحد ابيض واحد باج واحد ابيض. خديت سليبات حاشاكم ديال Pierre Cardin، خديت فيهم ثلاثة noir blanc beige. خديت sous-vêtements ديال l'allaitement، وعليكم السلام، ديال l'allaitement البنات كيتحلوا من هنايا، هادو sans manches. خديت داكشي الاخر حتى هو ديال l'allaitement. وبغيت نوريكم هاد ال sous-vêtements بالكميمات هكا ديال l'allaitement. هادشي كامل البنات خديته من عند لانجري كوثر وب des très bons prix. ديت معايا البنات déodorant ديال شانيل كتحمقني، ديري يدك. ديت هاد déodorant ديال شانيل Chance كتعجبني، خفيفة او tendre. وشريت واحد ال parfum pour bébé باش نقدر نديرها ديال جاكادي ديال الخلوق 03 mois باش نديرها في خاطري حتى لي انا لا بغيت ندير بارفان. راكم عارفيني انا البلية. خديت هاد les sabots البنات ديال اوغ، ها نتوما سخيخنين زوينين و très confortables. خديت هاد البانطوفه هادي جاية مع داكشي ديال غالي اللي صيفطات لي la page اللي قلت لكم غادي نطاغي لكم. ديت هادو خديتهم من ميغوشوب ديال les couches اللي غنحتاج انا. هاد les compresses كيداروا je pense على حساب le sein ملي كتبقى تسيل بالحليب، ما عرفتش اش كيصلحوا شرحوا لي. هنا خديت tire-lait ديال ميدلا حتى هي خديتها من عند اوتوماتيك، خديتها حتى هي من عند ميغوشوب كاينه في كازا. هنا درت داكشي اللي غنحتاج، شوية ديال mini make-up، درت écran ديالي هذا، درت anti-cernes، درت هذا الصراحة كنقلب عليه خصو يبقى في جيبي حيت عندي les lèvres déshydratées وكيبداو يتقشروا لي، donc هذا كنخليه في جيبي كندير كل دقيقة. جاب الله حليت هذا. Voilà البنات هذه هي حقيبة الولادة اللي درت. ما عرفتش واش نسيت شي حاجات ولا لا. المهم هنايا بغيت نوريكم la poussette اللي خديت من عند ميغوشوب. ها هي خديت من عندها la poussette ديال سيبكس، شي حاجة واعرة زوينة. دابا انا هذه normalement غنحيد هذه وغن adapter ها مع ال Maxi-Cosi. ها هو هادو ديال الشميناش كيديروا هنا الله يزويف وخمسة شي حاجة من الدبا. ها هو البنات ال Maxi-Cosi، ها هو ال Maxi-Cosi اللي خديت ليها. وخديت ليها هاد ال relax هذا، شوفوا باش تعرفوا ان كلشي جا على غفلة. شو ال relax كلشي مازال مرون، ما كنا عوالين نمشي على هادشي. Mais ان شاء الله نتمنى عرفتي خصني عطيني هاد المخدة راشيل s'il te plaît، راشيل donne-moi s'il vous plaît. تمشي تشوفيهم واش عمري مزيان. انا الحفيانه باش تاخذوا فكرة على الخدمة اللي دارت ليا la page ديال داكشي د la broderie personnalisée. دارت ليا vraiment واحد شحال نقول لكم داكشي كيحمق، تحف كيف خلاوها طنجاو. ها انتم شوف غيتا الله يجيبها على خير. شوفوا شوف شكرا. ها انتم البنات باش تشوفوا داكشي هنايا راه مطروز منبت، صبناهم في المصبانه حددناهم حتى حاجة ما طارت، خديمه تتحمق. الكماله غادي نوريها لكم البنات في انستغرام ولا في la vidéo الجاية، نسيت من انستغرام la vidéo الجاية وانستغرام بجوج. يلا قول لهم غالي bye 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 bye، قول لهم الله يسهل عليكم الله يسهل عليكم والله يرزق كل وحده الذرية الصالحة. Yes. أنا نجي. كون غالي غالي، قول الله يفك ماما على خير. لا ماما لا خير. الله يفك. يفك. امين ولدي الله. امين. يلا البنات تهلاو في راسكم ودعيو معايا، وان شاء الله نكون حتى هذا الفيديو نكون تفكيت على خير، ولكن دعيو معايا.